هاي السلام عليكم خوتي، رجعنا لكم ب nouvelle vidéo جديدة واللي هي كيفاش تبيراطي Soccer Star 2019. اول حاجة اللي هي ندخلو نشوفو باش تاكدوا بمانيش نكذب. Voilà، هم كاع خاويين، هم voilà global هادو ولا l'énergie faible، هاهم هادو تاع l'énergie كاع هم خاويين. تلعب ما تقدرش، هادي الا تشريها ب90. Bon، نقول لكم حاجة برك وحده. Bon، اليوم نوري لكم كيفاش تبيراطي هادي، راك فاهم؟ Bon، دراهم المرة الجاية ان شاء الله، خاطش هادي تاع سلاك برك، وان شاء الله تعجبكم فيديو، وما تنساوش تابونو في la chaîne ديالي وديروا الجرس باش يوصلكم كل حاجة جديده. طلعونا في les j'aime. الحاجة الاولى تدخلوا paramètres، تروشيرشيو horaires date، ها هي، لا هي الاولى. ها ندخلو هنا، bon ندخلو هنا définir la date، ادخل فيها، هاي 12 مارش ردها 13، هادي 12 ردها 13، زيد لها نهار، toujours زيد نهار، زيد نهار، زيد غير نهار. نعاودو ندخلو، شوفو كيما راكم تشوفو تعمرو، هما لا l'énergie كاع تعمرو، كلشي تعمر، ودروك تقدر تلعب عادي. يا لا accepter، هيا خلونا نلعبو. Bon، هاد ال jeu شباب بزاف، فيه قوة تاع les équipes. Bon، فيه كاع الدوريات كاع تاع العالم، كاع فيهم، كاع تلعب فيه، حتى تاع الجزائر، وفيه تاع الجزائر، تاع المروك، تاع تونس، تاع ليبيا، تاع السينغال، وفيه كاع championnat كاع تاوعنا كاع. Bon، jeu شباب مليح، وهاد العفسة تساعدكم ان شاء الله، تساعدوني كيما تساعدكم. Bon، هاي لي hors-jeu. Bon، هاد الشباب، هاد ال jeu شباب، ننصحكم تانستاليوه. ها ماركينا deuxième mi-temps. Bon، كي نكملو نولو. Bon، كيما راكم تشوفو درنا ال nul. هايا لا jeu قوة، هايا لا ها ولا خاوتي. وحبيت نقول لكم حاجة برك وحدة، واللي هي كيما يكملوا لكم l'énergie تعاودوا تدخلوا عادي، تعاودوا تدخلوا paramètres. ها كيما راكم تشوفوها، هاي نقصت لي حبة، هايا لا زيدوا دخلوا paramètres، ريغليوها horaires date. طولنا، ندخلو في date heure هادي، زيدو كانت 12 رديناها 13، زيدوها 14، عاودو دخلو في ال jeu تلقاو تزادت حبة تاني. هايا لا، هايا لا زادت حبة. Bon خوتي، لحقنا la fin تاع la vidéo، وان شاء الله يعجبكم الفيديو، وان شاء الله تابوناو في la chaîne تاعي وباش يوصلكم كلشي جديد، وتكثرونا les j'aime، وكاش حاجة في commentaire كتبوا لنا نديروا لكم فيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام. و dédicace لخويا صالح جليل، وفيسبوك تاعه راه في description، واذا بغيتو تاجوتوه ما عليكم غير تدخلوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.